أهلا بكم في فيديو جديد. معكم محمد. التوجلز أو السويتشرز واحدة من أكتر الأيكونز اللي ممكن تشوفها في كتير من الموبايل أبس أو حتى الويب أبس. لو فتحت الأندرويد أو الآي أو إس ورحت على السيتنجز هتلاقي مليانة بالتوجلز أو سويتشرز، سويتش أون وسويتش أوف، إنك تفتح وتقفل أو تفعل وتوقف تفعيل فيتشر معينة. عشان كده النهاردة هنعمل مع بعض الأيكون دي بشكل سهل وبسيط. زي ما انتم شايفين ده أبسط شكل للتوجل، وأعتقد كتير مننا شافه في أماكن كتير. فالنهاردة هنشوف مع بعض ازاي نعمل الايكون دي بكل بساطة، وهنضيف لها انيميشن يخليها شكلها إليجنت كمان. النهاردة هنستعمل مع بعض ال HTML وال CSS والجافا سكريبت. والجافا سكريبت هتبقى بسيطة جدا، يدوب ان احنا هنتوجل او هنضيف ونشيل الكلاس. الخطوات اللي هنمشي عليها النهاردة: الأول هنعمل الايكون HTML وهنعملها في أول ستيت ليها وهي اوف. بعد كده هنعملها الستيت التانية وهي اون. بعد كده هنقوم ضايفين الانيميشن اللي هيربط ما بين التو ستيتس. اول حاجه هنعملها هنضيف ملف ال HTML وهنقول index، وهنضيف كمان معاه ال CSS styles، وهنضيف الجافا سكريبت. واول حاجه نعملها عشان ما ننساش نقوم رايحين هنا نقوم عاملين لينك ونقوم حاطين الستايلز بتاعتنا. نحط الستايل شيت ونروح هنا نعمل سكريبت، وهنا نحط السورس نحط فيه السكريبتس. كده تمام كده عشان ما ننساش واحنا ماشيين. اللينك هنحط هنا التايتل بتاعنا هيبقى التوجل، ونقوم حاطين هنا div كالعادة. هنقوم حاطين class container، وبعد كده نحط الكلاس بتاع التوجل، وهنحط الdiv التانية كلاس بتاع توجل circle. لأن زي ما انتوا شايفين احنا عندنا هنا التوجل اللي بره دي ده أول div، وجواها الdiv التانية اللي هي السيركل. كده احنا خلصنا الجزء بتاع ال HTML. كده الجزء اللي جاي كله هيبقى CSS وانيميشن. نرتبهم بس كده وحاطين هنا. طبعا احنا اتعودنا انه دايما هنحط في الروت variables بتاعتنا، وبعد كده هنحط الكونتينر، وبعد كده هنحط التوجل، وهنحط توجل سيركل. دي كده كل الاستعلاب بتاعتنا. هنيجي في الكونتينر الاول هنقوم قايلين background aqua، وزي ما بنعمل دايما نقوم مغمقينها شوية، وبعد كده نعمل display flex، وبعد كده align items center justify content center. ونروح هنا للبادي، لأن البادي بيبقى by default واخد margin، فاحنا هنشيل المارجن ده، ونقوم رايحين هنا نقول له شغل open in browser. جميل، مفيش حاجة اتحطت. شكلك فاهم يا نصة. نشوف هنا عندنا الستايلز مظبوطة والكونتينر مظبوط اهو. احنا هنا ما خدناش الويدث والهايت، ودي حاجة مهمة. نيجي للهايت كده تمام، كده بقت شغالة تمام. نحط بقى معانا هنا التوجل بتاعتنا، وهي دي السيركل. السيركل هنبتدي احنا اوريدي محددين الويدث والهايت بتوعنا، هنقوم حاطين توجل width توجل height، وايه كمان، وبعد كده هنقوم حاطين السيركل margin 3 بكسل، circle width 21 بكسل، animation يبقى 3 من 10 سكند أو 300 ملي سكند.
وهنحط التو كولرز بتاعتنا color gray و color green، وانا already عامل لهم copy، هنعمل paste وبكده يبقى معانا كل variables بتاعتنا. طبعا الابعاد دي انا ببقى جايبها من الايكون اللي بتبقى موجوده معايا، سواء خدتها من الديزاينر لو انا شغال في تيم، او لو انا منزل الايكون دي من ويب سايت، فبيبقى قادر اطلع منه الويدث والهايت بتاعها. فكده احنا بقى معانا الفاريبلز بتاعتنا. نبتدي نشتغل على توجل في حد ذاتها. اول حاجه هنديها الويدث بتاعها، هيبقى var هيبقى توجل width، وهنديها الهايت وهنديها باك جراوند، احنا قلنا الباك جراوند هتبقى جراي. جميل. وهنديها البوردر راديوس هيبقى 15 بيكسل، وهنا هنديها برضو position relative في الأول كده، لأن السيركل اللي جواها هتبقى واخدة position absolute، فلازم دي تاخد البرنت بتاعها لازم يبقى واخد position relative. كده بقى معانا position relative. هنقوم مدينها كمان display flex و align item center و justify content center، وهنديها cursor pointer، وآخر حاجة هنديها transition وهنقوم عاملين timing animation، لأن لو خدتوا بالكم احنا هنديها background والbackground هتتغير ما بين التو cases. خلينا نعمل refresh ونشوف الشكل اللي طلعنا بيه. تمام جدا. ده كده احنا خلصنا تقريبا 50% من الأيكون. نشتغل على 50% التانية. أول حاجة هنعملها border radius 50%، لأن دي circle، ده أبسط جزء فيها. وطبعا هنديها position absolute، وهنديها الويدث بتاعها زي ما احنا كنا قايلين السيركل width، وهنديها الهايت، ده هيبقى برضه نفس الويدث لأن دي سيركل، وهنديها الباك جراوند بتاعها هيبقى white، وهنديها الليفت هيبقى var circle margin. خلينا نشوف كده الشكل عامل ازاي. جميل جدا. وطبعا ما ننساش الترانزيشن انيميشن. بكده احنا خلصنا اول ستيت اللي هي الستيت بتاعت الاوف. دلوقتي نشتغل في الستيت اللي بعدها الستيت بتاعت الاون. هنقوم واخدين ده كده ونقول لما ده الاكتف كلاس اهو، لما يبقى اكتف كلاس هنقوم لاعبين في الليفت، بدل ما هي موجودة على الشمال خالص فاحنا عايزين نزقها تروح على اليمين خالص وتفضل محتفظة بالبادنج بتاعها او المارجن بتاعها. فده هنعمله ازاي؟ هنقوم عاملينه كده كالك. هنقوم اول var هيبقى التوجل width، بس هنطرح منه الvar بتاع السيركل width، وهنطرح منه كمان الvar بتاع المارجن. جميل. خلونا نيجي هنا نقوم حاطين السكريبتس ونقوم قايلين أول حاجة هنختار الإليمنت بتاعنا، هنقوم قايلين كده element هيساوي أو نسميها element، ونقوم قايلين document.query selector، واحنا عندنا عايزين نسلكت التوجل. بعد ما هعمل لها select هقوم ضايف لها ال onClick event، وهنحط function، وبعد كده جوه الفانكشن دي هقوم جاي قايل انه لما اجي اعمل كليك على الاليمنت ده هنقوم قايلين class list dot toggle، ونقوم حاطين toggle is
active. ده معناه ان انا لما هاجي اعمل كليك الفانكشن دي هتشتغل وهتقوم تشوف الاري بتاع الكلاسز او الكلاسز اللي موجوده جوه الديف ده، هل فيها الكلاس ده ولا لا. لو مش موجود هتحطه، ولو موجود هتشيله. هو ده اللي توجل بتعمله هنا. فخلونا نجرب كده ونعمل ريفرش وندوس هنا. ممتاز، اشتغل. ايها الناس، المكنه طلعت قماش. ودي حاجه نادره الحدوث ان الكود يشتغل من اول مره كده. فاضل بس ان احنا نبتدي بقى نحط شويه تحابيش. خلونا نروح هنا للتوجل نفسها ونقول ان لما نيجي نعمل is active هنقوم مخليين الباك جراوند هتبقى color green. خلونا نشوف كده. ممتاز، كده بقت شغالة تمام. كده احنا خلصنا الايكون بالانيميشن. تقدر ببساطة تستعملها في الابليكيشن بتاعك او في الويب سايت بتاعك. الجزء اللي جاي ده هيبقى حتة بونص بحيث ان احنا نخلي الايكون شكلها مميز اكتر. هنروح لل HTML وهنقوم ضايفين هنا div جديدة وهنسميها toggle text، وهنحط هنا two divs. هنا هتبقى on وهنا هتبقى off. تمام. بعد كده هنروح للستايلز هناك وهنقوم قايلين هنضيف هنا toggle text. خلينا نشوف الشكل هيبقى عامل ازاي دلوقتي. جميل، مفيش اي مشكلة. هنقوم قايلين هنا الفونت فاميلي. تمام. وهنقوم قايلين الفونت سايز ليها 10 والفونت ويت ليها بولد والكالر هيبقى وايت. نعمل كده. جميل. بعد كده هنخلي هنا الديسبلاي فليكس ونخلي justify content space between. نشوف الشكل جميل جدا. كمان هنضيف flex 1 عشان اخلي الديف دي تاخد الفول width، لان البيرنت بتاعها واخد اوريدي فليكس، فمش محتاج ان انا اقول لها width 100%. مجرد ان انا اديها flex 1 هي هتبقى واخده الويدث كله. خلونا نعمل كده. مظبوط. بعد كده ندي بادنج ونقول 5 بكسل هيبقى كويس. فكده انا اديت بادنج من اليمين والشمال بس فخلونا بقى نشتغل ونشوف الشكل بقى عامل ازاي دلوقتي. زي ما انتم شايفين الايكون شغالة بشكل كويس جدا. لو جينا شلنا دي وخليناها كده ممتاز قوي. ممكن نخلي دي 4 بكسل اهو. ممتاز. وبكده نكون خلصنا الايكون بتاعت النهارده. خلصنا ال HTML بتاعها، خلصنا الستيت الاولانيه بتاعت الاوف، وبعد كده ضفنا لها الستيت بتاعت الاون، وفي الاخر ضفنا الانيميشن. وقدرنا ان احنا كمان نحط حته بونص في الانيميشن بحيث ان يبقى شكله مميز. وبكده يكون فيديو النهارده خلص. لو عجبكم يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب. لو عندكم اي اسئله بخصوص حلقه النهارده يا ريت تسيبوها تحت في الكومنتات وانا ان شاء الله هرد عليها. سلام.